الحمد لله الذي أبدع الأفلاك والأرضين، والصلاة على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. قال النبي صلى الله عليه وسلم: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. يا أحباب الكرام، القرآن هو كلام رب العالمين، وحبله المتين، ونوره المبين، وصراطه المستقيم. القرآن هو عصمة لمن اعتصم به، وشفاء لما في الصدور. من قال به صدقة، ومن عمل به أجره، ومن حكم به عدله، ومن دعا إليه هدي إلى صراط مستقيم. يا أحباب الكرام، أتعلمون من هو خيار هذه الأمة؟ اسمعوا إلى حديث الذي رواه البخاري عن عثمان رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. ومن فضائل أهل قراءة القرآن أن قارئه له بكل حرف 10 حسنات. وصدق رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. لا ريب فيه، لا ريب فيه، إن الله يرفع بهذا الكتاب من عمل به، ولصاحب القرآن أجر عظيم في الدنيا والآخرة. يقال لصاحب القرآن: اقرأ وارتقي ورتل كما كنت ترتل في الدنيا، فإن منزلك عند آخر آية تقرأها. يا أحباب الكرام، القرآن هو كتاب الله الخالد، وحجة البالغة على الناس جميعا. ختم الله به كتب السماوية، وأنزله هداية ورحمة للعالمين، ليخرج الناس من الظلمات إلى النور، ومن ظلمات الجهل إلى نور الهداية، ومن عبادة العباد إلى عبادة رب العباد. أخيرا أسأل الله ربي وربكم أن يجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا، ونور صدورنا، وجلاء أحزاننا، وذهاب همومنا، وما علينا إلا البلاغ المبين.